مرحبا بكم الكل. واليوم بالنسبه لي انا نهار تاريخي، نهار كبير ياسر، على خاطر هذه حكايه معناها نخمم فيها عندي برشا. احنا اليوم نحتفلوا باليوم العالمي للغه الام، معناها اللغه اللي نحكيو بها واحنا صغار واللي حلينا عليها عيون. واحنا نقولوا لغه على خاطرها لغه ومكوناتها تعطيها اللغه. كي جيت نشوف شنو صاير في البلدان الاخرين نلقى اللي حكايه تقدير الناس للغات وعلاقه الناس باللغات هي اشكاليه اجتماعيه وساعات سياسيه كما فكرها شويه قبيله رمزي في العالم اجمع. احنا هنا في تونس نحكيو كايننا معناها نتخيلوا اللي هي حاجه خاصه بتونس، اما هي مش جالي دير مشكله، والرياليتي ماهيش مشكله، هي واقع موجود في العالم اجمع. العائله تبشبش وتعشعش وهو يفشفش، ترعرع دحدح وبطبط ولا يتمتم يجغجغ يبغبغ ويوقوق، زاد بحبح وبقبق وتمصمص في البانو وامه خارت عليه تقبقب وتكنكن وتطبطب على الظهر. اللي باش نعملوه هو انه باش نعملوا قواعد لغويه معناتها كيف تاع اورتوغراف تاع جرامير تاع ليكسيك معناتها. دونك كيفاش باش نستعملوا قواعد اللي نضبطهم اليونسكو للستاندرديزاسيون تاع اللغات الافريقيه عام 78. هذا هو. عبارة أخرى هي عندك شي عندي. وترمز الحاجة نص الباس ولا مش مقنعة. مثلا الحانوت هذه أسوامها باهية أما حوايجها عندك شي عندي. والظاهرة عبارة دز تخطف. يعني الوضعية مش باهية أما طفي الضوء. الأقدم تاعنا هما أمي سيسي، المعزة المعزوزية، ولد الدير السحري، والكتاب الرابع قريب يخرج توا اسمه الفكرونة وولد السلطان. وهما كل قصص من تراثنا معناتها مختلفين من بلاصة لبلاصة، معناتها كل عائلة كيفاش تحكيها، ما حبينا نلموا هكا القصص هذوما اللي وقت اللي كنا صغار نسمعوهم. C'est ça. Je vous le dis d'abord en sicilien et après je vous le traduis. Il disait un popolo diventa povero e servo quando ci arrobano la lingua dotata di pace e perso per sempre. Que ça veut dire un peuple devient pauvre et esclave quand on lui vole la langue de ses parents. Ce peuple est perdu à toujours. C'est cela le pouvoir d'une langue. Et en Tunisie, existe officiellement un système bilingue, on dirait trilingue en réalité, qui fait partie de l'histoire de ce peuple, bien sûr. Alors pourquoi ne pas rendre une langue officielle les Tunisiens comme le voudraient certains? Cela ne veut pas dire, à mon avis, qu'ils doivent substituer l'arabe classique parce que cela représenterait une perte. Chaque langue a sa valeur, son rôle à jouer, et toutes les trois peuvent parfaitement cohabiter. سلام عليك يا لسان تاع الجزيرة، لسان صبيح تاع المالتين، انت بس هو لسان تاعنا، بيك نصابوا فرحانين. تصور كلكم فهمتوها. عسلامة يا لسان الجزيرة، لسان هو اللغة معناتها في المالتي. في حين انه اذا كانت تدرس وثائق الارشيف، خاصة وثائق الارشيف، ونقول وثائق الارشيف يعني مكتوبة اغلبها بالدارجة، بتخرج باستنتاج انه التونسية لغة قائمة الذات، فيها نحوها وصرفها ومعجمها وألفاظها، واللي ما تلقاهاش في لغات أخرى أو تلقاها تبنات جزء من الألفاظ والمصطلحات الواردة عليها من لغات أخرى وبأسهل طريقة ممكن. اللغة جمال راهي، اللغة هندسة فكرية ولغوية حسية إنسانية في علاقة مع الطبيعة، مع التاريخ، مع الذاكرة، مع الشخصية، خاصة في بلاد صغيرة كيف بلادنا هذه. المسألة الثقافية مسألة أساسية في الهوية، ومعركتنا اليومية هي الحفاظ على النغمات التونسية. هذا عرف اللغة وفرق بين اللغة واللهجة. قولوا إن هي مش علمية بكل. كل لغة هي لهجة عندها علم وجيش. ما تماش فكرة لغة صافية هذه أسطورة ولا خرافة. ما تماش كما عبد بقايا نتاع كواكب. كل لغة هي بقايا نتاع لغات أخرين. ولذا باش نعرفوا التونسية شنو نشوف شنو باش مكونة، شنو مكوناتها،
شنو هما البقايا نتاعها، شنو هما الشظايا، شنو هما الفتفات اللي مكونه منه. الفقري عمرك ما تخزر له، واللي معاه الدنيا ادعي له، واذا تشوف عواش صفق له، واذا تشوف الظلم جري له، وكي يجيك الكف تبسم له، وابعد على الشر وغني له. كان ضميرك نامش خير له، خليه راقد ما تنادي له، واللي مصدق ما تفسر له، واللي جاهل ما تقري له، واللي فغم ما تقطر له، واللي ما تربي وكيله.